السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ لو مهتم بجديد ومفيد فعلا من التطبيقات واشترك في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل ما هو جديد ومفيد فعلا من التطبيقات في القناة. عندي اقدر افك التطبيقات الحديثة اللي بتسهل عليك حياتك اليومية والتطبيقات الفيك وكمان التطبيقات الهاكر. النهاردة ان شاء الله مع شرح تطبيق جديد وهو اسمه ستار لينك. التطبيق ده مساحته 109 ميجا، محمله اكتر من 5 مليون شخص. التطبيق ده تطبيق خاص بتوصيل الانترنت للمناطق النائية او المناطق اللي فيها الشبكة ضعيفة او المناطق اللي مش واصل لها انترنت. تقدر من خلال التطبيق ده ان انت تحصل على جهاز، تقدر تحصل على خدمة انترنت بتكون جودتها كويسة الى حد ما. بتقدر انت تتصفح بقى وتقدر ان انت تشغل النت وتقدر تستمتع بكل المميزات بتاعة الانترنت في اي منطقة غير صالحة او اي منطقة نائية او اي منطقة بعيدة او اي منطقة في صحراء مثلا، منطقة الشبكة فيها مش افضل حاجة. الحاجات دي كلها بتقدر تستمتع بسرعة الانترنت الكويسة، بعيدا عن ان هو في بعض الاحيان بيكون بيفصل او مش شغال. ده كده يعتبر الغرض من التطبيق وده فايدة التطبيق. ومشكلة التطبيق ان هو اول حاجة بيتضمن اعلانات وبيطلب منك الاشتراك وشراء التطبيق. تاني حاجة اسعاره قد تكون مرتفعة علشان هو بيوصل الانترنت للمناطق النائية او المناطق البعيدة، مش المناطق اللي متاحة، فبيكون محتاج شبكات قوية. بالاضافة لان التطبيق بيكون باللغة الانجليزية مفهوش لغة عربية. وبس كده، ده يعتبر ابسط شرح للتطبيق بالنسبة للمميزات والعيوب بتاعة التطبيق. لو عجبك شرح التطبيق يا ريت تدوس لايك للفيديو. لو عايز شرح تطبيق معين يا ريت تسيب لي في الكومنت. لو اكتشفت ميزه او عيب للتطبيق في اي تحديث من التحديثات القادمه اكتبها في تعليقات الفيديو. بالمناسبه، لو حد شاهد الفيديو بعد نزوله باكتر من 5 6 شهور وشاهد ولقى فيه تغيرات او حمل التطبيق واكتشف مميزات او عيوب انا مش قايلها، فده بيكون ان انت حملت التطبيق بعد نزول الفيديو بفتره كبيره. اي فيديو انا بنزله او اي شرح تطبيق انا بنزله بيكون وقت او اخر تحديث نزل للتطبيق. بعد كده قد تختلف بقى التحديثات، ممكن بعديها بفترة ينزل تحديث افضل، ممكن بعديها بفترة ينزل تحديث اوحش. فدي بتكون يعني دي حاجة طبيعية لكل التطبيقات، لأن التطبيقات كلها بتكون ليها تحديثات مستمرية، سواء التحديثات دي بتكون إيجابية أو بتكون سلبية. فلو أنت لقيت حاجة إيجابية أو حاجة سلبية بعد نزول الفيديو بفترة طويلة اكتبها في تعليقات الفيديو وساعد غيرك وفيد غيرك، وكلنا نساعد بعض ونفيد بعض ونستفيد من بعض. اما لو انت شاهدت الفيديو بعد نزوله على طول بيوم اتنين اسبوع حتى لو شهر، فانت هتلاقي كل المميزات وكل العيوب اللي انا قايل عليها هي اللي موجودة في التطبيق بالظبط. اما بقى لو انت عايزني ان انا اشرح لك تطبيق معين حتى لو انا شارحه قبل كده بس قديم بالتحديثات بتاعته الجديده، فاكتب لي في تعليقات الفيديو او راسلني على اكونت باسم مراجع برامج، وانا هعمل لك الفيديو اللي انت عايزه لاي تطبيق انت عايزه. او لو انت اشتركت في التطبيق وحابب ان انت تلغي الاشتراك، او لو عايز تعرف ازاي التطبيق ده بيشتغل على الموبايل، اكتب لي اي حاجه انت عايزها وانا هقدر اساعدك فيها ان شاء الله. وشكرا، سلام عليكم.